وبركاته. معكم دكتور محمود عاطف يوسف. هنتكلم النهارده على حاله من حالات الشخير. نبص كده على الشاشه. العيان دوت كان بيشتكي من الشخير، دخلنا عملنا منظار مرن من الانف، لقينا فيه تضخم في غضاريف الانف. بعد كده لقينا فيه انسداد على مستوى سقف الحلق، والانسداد ده جانبي. بعد كده لقينا فيه تضخم في قاعده اللسان، تضخم في قاعده اللسان، ودي بتؤدي إلى ضيق مجرى الهواء. فالموضوع بتاع الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم مش قصة انسداد في الأنف بس، ده بيبقى فيه كذا مستوى من الانسداد. زي في الحالة دي في انسداد على مستوى الأنف، انسداد على مستوى سقف الحلق، انسداد على مستوى قاعدة اللسان. لازم نقيم العيان تقييم صحيح علشان نعرف نختار له العلاج المناسب، سواء كان عملية أو جهاز CPAP. وشكرا.